السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. حطوا جينا كلهم فيديو جديد على احمد وكريم. ما اعرفوه. خواتكم عراوي، خلونا نخبط شوي. لا تنسوا مقارنتكم بدل معراوي لو احمد وكريم للتنمية والتطبيق. حتى مش تغربوا شركة كيكو للمنظفات. في حاجة ما تجي تدليل الجليات. انت لازم تستعملوك بدل الكلور والمنظفات. بالتنمية خليتوا معجون الاسنان، في للشطافات، بحطوا بالعنوان غنى على الشامي، تفوت على الفيديو، الشامي كويس، ياكل بين، يلعن ابوك واحد بحكي على الشامي، الشامي ابن حلال، اخوي عبود، عبود اخوي، والشامي كثير مجتهد، اغاني كويسة، واللي بحكي يلعن ابوه، خلي الشامي حطوا لنا like واشتركوا بالقناة، وحطوا تعليق مثلكم، انا بحب الشامي، والشامي بحبه، وحط لي اشتراك بالقناة تبعيتي، وبحكي انا وياه. احمد كريم تطلعوا اختفى اخوك واختفى ذات المشاهير، كل الفيديو. خبرية حلوة ها شغلة. المهم اخونا الشامي عبد الرحمن نزل اغنية بعنوان وين؟ عندي سؤال. ايه. بلش الاسئلة بداية الاغنية، ليش سؤال الاغنية وين؟ هلا هذا والترند رقم واحد بكل مكان، حرفيا بكل مكان، يعني حتى بمنامي ترند رقم واحد. عن جد؟ بكل مكان يا جماعة، عن جد هذا الصبي الله يبارك له، عن جد الله يبارك له، بيستاهل. شوفوا لكل مجتهد نصيب، عم بيقدم جديدة. كثير كثير جديد قصدك وكثير غريب. ايه، وهو لك هو كمان انسان كثير نفسيته طيبة. فلا هيك الفيديو. انتوا قناتكم محتوى ردات فعل، لازم تشيلوا ردات الفعل وتحطوا تنويع للفعل. طلع ردات فعل عن الشامي، نطلع يلا تطبيع عن الشامي. مثلا بيسان نشرت ستيانة الحمراء. ايه ستيانة بيسان حمراء، انتوا ما عندكم ستيانات حمراء يا كلاب، واذا في عندك واذا بيسان اسماعيل حط الستيانة الحمراء، انتوا شو دخلكم؟ شو بدكم بالبنت؟ البنت محتواها كويس وبتنشر ستياناتها، انتوا شو دخلكم؟ وحبايبي بيسان، فزات بيسان حطوا لي like واشتراك. فزات محمود خطيب بيسان انا بحبك والله بحبك. او عم هاجي بيسان اسماعيل عم تحكي كلام بسيط. هاي بيكون الفيديو، تفوت على الفيديو تطبيق. اذا عجبكم الفيديو حطوا like، اشتركوا في جديد، والسلام عليكم. يوتيوبر مغرور، كلامك مو مفهوم، عم تسبني وتنتقدني وانت احول العيون، عم تحكي ويا سلام، مو فهم بالعنوان، ابحث على العنوان بتلاقي التوأم خلطوك، ابلع.